السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال. بنات شوفوا معايا شنو جبت لكم هاد المرة. lycra اخر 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 ما كاين في lycra، غزاله بلا les strass، فيها هاد ال design هذا كيجي على هاد الشكل هذا. الثوب و la qualité ديال الثوب ما نهضروش عليها، شي حاجة غزاله، شي حاجة نخوه ورطبه وقطن. شوفوا معايا الالوان اللي فيها. البنات ما تنساوناش من les j'aime، وسمحوا لنا على هاد الصداع اللي حدانا. ما تنساوناش من les j'aime، ما تنساوش خليو لينا واحد ال commentaire زوين باش ان شاء الله تكون استمرارية، وبارطاجيو لينا هاد la vidéo باش تطلع لينا la chaîne. شوفوا معايا البنات، فنين، design واعر والوان روعه، غنوريهم لكم كاملين محلولين لون بلون، وغنوريهم لكم حتى من البوسين تشوفوهم معنا كيفاش كيجيو. بسم الله على بركة الله نبداو. وها هو الموديل البنات صورناه لكم ملبوس، كيجي فن ما شاء الله. شوفوا معايا كي داير، la qualité ديال الثوب ديالو راها واعرة. كيجيك الثوبه مريم بحال ما دايرش فولار، ثوبو زوين. السؤال الناس اللي كيزمطهم الفولار ولا كيحسوا به سخون ما يحسوش بالاحساس. قطن البنات، هذا راه قطن. هذا الالوان اللي عندنا فيه هذا اللون هذا خضر خرشوفي زويون بارد لوين فن، وعندنا فيه هذا اللون هذا راه باج البنات بهاد اللوينات. شوفوا معايا الالوان ما شاء الله فنين، كيجيو غزالين. اللبسه ديالو هي هذه، ها هو كيف ما لابساه مريم، كيجي بحال هكذا في اللبسه رائعة البنات. هذا نقدروا نلبسوه له رومي، ونقدروا نلبسوه حتى بلدي. شوفوا معايا هذا اللون هذا حتى هو كي داير غزال، هذا بيج بالترابي وال bleu marine. شوفوا معايا الثوب ديالهم غزال غزال بزاف. الثمن 120 درهم البنات. الارسال كاين نديرو فين ما كنتي في المغرب، كتوصلك la commande حتى لعندك. كنتي في كازا جي المحل مرحبا بك، رقم محل 18 كاينين في الدار البيضاء البرنوصي، سوق نموذجي اللي قريب من الجامع ديال طارق. انا كنتقل باش تشوفوا مزيان اللون وتشوفوا مزيان وتزوميو على كنزومي لكم على détail باش تشوفوه مزيان. شوفوا معايا سرحي واحد بصح نشوفوه قداش راه ما شاء الله راهما كبار. كاين هاد المرتديله، شوفوا معايا الشار راه كبير البنات، الشار راه وافي، راه فيه الطول وفيه العرض، فيه حتى العرض هو، وكيجي غزال في اللبسه، كيجي فن كما قلت لكم. تقدروا تلبسوه رومي وتقدروا تلبسوه حتى بلدي. شوفوا معايا هاد المرتديله هذه حتى هي زوينة غزاله، حتى هي فيها beige bleu marine، وهذا اللي لابسه مريم هذا مرتديله، وفيه هذا ال rose اللي غادي الموف. هذا البنات راه داك ال vieux rose مع ال mauve clair المرتديله، يعني اللوينات اللي كيواتيو المرتديله. هذا عندنا فيه ال bleu marine مع البيج. شوفوا معايا الثوب كي داير، الثوب واعر البنات. شوفوا معايا الثوب واعر وفيه الطول وفيه العرض. عندنا هذا اللون هذا، وعندنا هذا البيج هذا بهذا الخرشوفي البارد مع البيج، يعني اللوينات جاو مختلفين. شوفوا معايا الشال تبارك الله وافي البنات، كيجي فن في اللبسه. كما قلت لكم محل كاين في الدار البيضاء البرنوصي، السوق النموذجي اللي قريب من الجامع ديال طارق، رقم المحل 18، جينا en face مع الديور ديال بلوك سلاوي. هذا باج البنات، وعندنا هذا في ال noir، هذا راه noir foncé غير مع l'éclairage ديال الضو. هذا باش نوريكم الالوان معايا شنو ندير. هذا هنا beige clair مع ال orange، اللي عندها شي جلابه في ال orange في noir ال orange يجي خطير. شي لبسه كلها noir، شي لبسه كلها بيج. شوفوا معايا وافي تبارك الله الموديل الشال فن. شوفوا la tombée ديال الثوب كي دايرة، كتجي غزاله، والالوان كيفاش جاو مع بعضياتهم كيحمقوا. وعندنا هاد الابيض حتى هو غزال البنات، اللوينات فنين، الالوان ديالها كاملين جاو زوينين. عندنا هاد الابيض هذا نوريكم الالوان اللي داخلين معاه. عندنا ال rose fuchsia مع ال beige doré، هذا beige doré. شوفوا معايا كي داير. البنات كنبداو مع 11، من 11 حتى 9 ديال الليل وقت ما جيتو تلقاونا. عندنا عاوتاني هاد ال bleu marine. داخل فيه blanc cassé مع الاحمر. هذا bleu marine foncé شوية على كما في التصويره. شوفوا معايا الالوان روعه البنات، لوينات فنين ما شاء الله. الزمرين من عندك من ليا. شوفوا معايا الشال تبارك الله شحال وافي وكبير رائع. الثمن 120 درهم. الارسال كنديرو فين ما كنتي في المغرب، كنتي في كازا خارج كازا كتوصلك la commande حتى لعندك عاد كتخلصي. شوفي معايا هذا اللون هذا حتى هو، هذا ال nude شحال غزال، لونه رائع رائع بزاف. هذا داخل معاه البيج مع ال marron. شوفوا معايا هذا اللون هذا واعر البنات، التلوينه كلها فنه. هذا هنا marron ماشي noir، هذا ال marron البنات ماشي noir. شوفوا معايا الشال، شوفوا معايا الشال رائع البنات، شوفوا معايا. وكاين عندنا هذا ال gris، هذا ال gris داخل معاه noir وال gris foncé، فيهم لوينات اللي ماتين بعضياتهم وكيجيو غزالين. و la tombée ديال الثوب راها خطيرة البنات، الثمن 120 درهم، روعه روعه. وعندنا هاد عندنا عفوا هاد اللي وريتكم في الاول ديال la vidéo، عندنا هاد ال bleu jean هذا تلوينه كلها ما شاء الله واعرة البنات، تلوينه كلها واعرة. شوفوا معايا فنه بزاف. اللي بغات شي لون دير لي غير screen ودخل عندنا الواتساب، ارسال كنديرو فين ما كنتي. شوفي معايا هذا داخل فيه هذا ال rose مرتديله مع البيج. بالنسبة للتلوينه هي هذه البنات. دابا غندوز معكم ال localisation. شوفوا معايا هادو هما الطاكسيات البيضين. قهوة سفير كاينه في هذا الشارع هذا اللي هنايا، جامع طارق بقى على اليسار. كتجيو نيشان كتلقاو الطاكسيات البيضين واقفين تما، كاينه قطعوا دخلوا. انا حنا في وسط السوق النموذجي، مني كتدخلوا مع السوق النموذجي كتدخلوا الزناقي بحال هكا، غيبان لكم مول الالعاب لتحت كاع كاينين مالين الحلوة. رقم المحل 18 راه هي فين كاتبينها، غتلقاو ال comptoir بحال هكذا دايرين فيه لوغو ديال اليوتيوب ديال الانستغرام وديال تيك توك. بنات راه عندنا تيك توك، عندنا تيك توك وعندنا حتى يوتيوب. الناس ديال اليوتيوب عندنا حتى الانستغرام. غتلقاو هذا اللوغو هذا، غتلقاو مريم في المحل هي اللي كتكون مع 11 غادي تلقاوها كاينه، هي اللي غت confirmer معكم les commandes ديالكم. كما قلت لكم غتجيو راه هو الترام terminus ديال الترام، اللي بغات تجي البرنوسي غتنزل في ال terminus ديال الترام، الطاكسيات ديال القدس en face مع الديور ديال bloc سلاوي اللي هما هادو البنات. اللي بغات تجي مرحبا بها. مريم يلاه قولي لل clients السلام عليكم، مرحبا بكم حتى الفيديو الماجي ان شاء الله. وما تنساوناش من les j'aime، ما تنساوش خليو لينا واحد ال commentaire زوينة البنات، و partagيو لينا الفيديو الله يخليكم باش تطلع لينا la chaîne. الله يجازيكم بخير.